قلب وصفو وداد غير محدد، فيض أنوار وشعاع سعادة صداه دوما يتردد من أفواه اللطائف إقراء للعيوب مجرد، للقرب الإله ونجد الخلائق بيتا مشيد، ذكر اسم الجليل تبتلا وتجردا للهوى يتصدد. الله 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 ذكرا من باطنك دوما يتجدد، نورك المنشور فيض محبة وتودد، في صدور أولياء لله سعيهم مسدد. تمتاز في الدنيا باتباع الرسول محمد، نكت وعلم دقائق في حبه تتعدد، كم سنة أحييتها فكنت لها الممهد، وكم بدعة خفيت علينها فكنت لها مهند، وكم من إرهاصة تدل على أنك المجدد، تراقبك القلوب فتزداد أنسا بالإله وتهتدي، إمام المشرب النقشبندي سلوكا وتعهد، تبايع